الشركة اللي قاعدة تتحدى أبل وأيضا جوجل، وبالتأكيد تخبط في جوجل وشركة معالجات اتحدوا اثنين من العمالقة عشان يطيحوهم في الأرض. وأكيد بشرح لكم وش صار معاي هنا بالضبط، فالله يعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. أبدأها بأول خبر. الخبر الأول عن منافسة مو طبيعية قاعدة تسويها شركة ألعاب. نعم، شركة ألعاب قاعدة تنافس اثنين من أكبر شركات العالم في متاجر التطبيقات، أبل صاحبة متجر الأب ستور متجر التطبيقات، وأيضا جوجل صاحبة البلاي ستور متجر التطبيقات الخاص في جوجل. لعبة فورتنايت من شركة أبيك جيمز، وفورتنايت لها شعبية ضخمة وكبيرة، وبالتالي اللاعبين حقون فورتنايت كيف يحصلوا على أشياء خاصة في اللعبة؟ يشتروها من المتجر الخاص في اللعبة والعملة الافتراضية اللي تم عملها من نفس شركة أبيك جيمز في نفس اللعبة. أساس المشكلة إنه فورتنايت بإمكانكم تحميلها على الآيفونات وعلى كل أجهزة أندرويد من المتاجر الرسمية، ولكن أي وقت تسووا عملية شراء في لعبة فورتنايت أصحاب المتجر يحصلوا على نسبة، وأيضا المطورين يحصلوا على نسبة أخرى. فبالتالي إيبك جيمز قاعدة تربح لها شعبية جدا كبيرة، ولكن في واحد قاعد يأكل من ربحها، وفي واحد قاعد يأكل من ربح المطورين في إيبك جيمز. فبالتالي إيبك جيمز لقت نفسها لحظة ليش متجر أبل ما قاعد ينزل لنا نسبة حقتنا، ولا متجر نفس جوجل ينزل نسبتنا؟ قالت إيبك جيمز أبغى أسوي شيء ما صار من فترة طويلة، وحتحدى الاثنين العمالقة هذول، وبخلي اللاعبين فقط يحملوا اللعبة من المتجر الخاص فيني، وأيضا أهيئ لهم سبل شراء العملات الافتراضية حقتي من متجري، وبالتالي النسبة الأكبر من الأرباح بتجيني وبتجي للمطورين حقيني بدون ما أعطي نسبة ضخمة أو نسبة جيدة لجوجل أو لأبل. هذا الشيء من زمان ما صار. وأيضا حط جوجل وحط أبل في زاوية حرجة، خلت جوجل وأبل يشيلوا التطبيق من المتجر الرسمي حقهم، فبالتالي ما صار في طريقة لتحميل فورتنايت من المتاجر الرسمية، بل فقط من نفس لعبة فورتنايت والموقع الرسمي حقهم. هنا حنتكلم على موجة جديدة هعطيكم تبعاتها والتحديثات عليها. هل معقولة إيبك جيمز تنتصر على نفس أبل وجوجل؟ أنا عن نفسي أظن، لأنه قوة اللاعبين اللي موجودين في فورتنايت وكمهم اللي بالملايين يمكن بالفعل يحدثوا تغير ضخم يفيد كل صناع المحتوى والألعاب والتطبيقات والاشتراكات. وبجي لكم في الحلقة وبكلمكم عن كيف الاشتراك قاعد يجيب أرقام مهولة في الأرباح لشركات زي أبل. المهم، إيبك جيمز بدأت رحلة، يا رحلة الصعود للقمة يا بدأت رحلة حتجيبها من الآخر وتضيعها. تطبيق جوجل ديو اللي مرة اشتهر خلال الحجر المنزلي يمكن يجتمع مع تطبيق ميت اب اللي هو بديل هانج اوت. اوكي يا جماعه، جوجل عندها تطبيق محادثات بالفيديو، زمان كان اسمه هانج اوت، ما انتشر بشكل كبير، ما انتشر، فبالتالي بدلته بميت اب اللي موجود بحزمه جوجل للاعمال، استخدمه هنا في الشركه. ولكن تطبيق ديو موجود على الجوالات بشكل كامل، وبالتالي مهيئ على الايفونات على منظومه جوجل، واموركم زي الفل. وقاعد يتطور هذا التطبيق، بالذات الحجر المنزلي مع الجائحه شهر هالتطبيق. الشيء اللي قاعد يصير مختلف انه جوجل رغم شعبيه جوجل ديو ودها تجمعه مع نفس ميت اب، فبالتالي يصير تطبيق واحد. فشعبية ديو ما ادري وش يصير فيها، وشعبية ميت اب ما ندري وش يصير فيها، ولكن النتيجة تطبيق مرة مشتهر. ليش تخربوا على الناس يا جوجل؟ حاعطيكم التحديثات أول ما جوجل تعلن بشكل رسمي عنه. وللتوضيح، جوجل برضو تعاونت مع سامسونج ودمجت خاصية جوجل ديو في جوالات الاس 20، والمفروض أيضا في سلسلة النوت، بحيث أنه من جهات الاتصال مباشرة تقدر تستخدم هذه الميزة. فغريب بعد التعاونات هذه يرجعوا ويغيروا الوتيرة. وعلى طاري الدمج، انستغرام وماسنجر يمكن يسووا نفس الحركة، فيصير عندكم واجهة تطبيق واحدة من خلالها تردوا على الأشخاص اللي قاعدين يراسلوكم على انستغرام، وأيضا اللي يراسلوكم على الفيسبوك ماسنجر. فبالتالي فيسبوك وانستغرام كلهم يتحدوا في الردود على التطبيقات. صناع المحتوى بيرتاحوا، نلاقي مكان واحد نرد فيه على كل الناس من هالتطبيقين، وما نضطر ندخل على كل تطبيق للرد على أصحاب الاستفسارات. فهنا يمكن يكون شيء أفضل وأحسن لنا، ولكن يظل هي معضلة الجمع، والمستخدمين اللي في فيسبوك تجبرهم على انستغرام والعكس. في المملكة العربية السعودية تم تأكيد أنه أول 7 أسابيع من العام الدراسي الجديد حتكون دراسة عن بعد. حبيت أذكركم في مجموعة من الفيديوهات اللي سويتها للابتوبات يمكن تفيدكم في الدراسة عن بعد، وأيضا أهم النصائح اللي تأخذوها معاكم عشان تختاروا اللابتوب اللي حيناسبكم في الدراسة عن بعد. إلى أولياء الأمور حالهم حالي، الله يعين.
وخليني على سالفه ثانيه رايق اقول لكم وش اللي صاير معي هنا. اوكي مو العرق اللي كنا قاعدين نتدرب، ولكن الضربه هذه الحمراء كانت اكبر من كذا بكثير. تعلمت فيها درسين. اول حاجه كنت قاعد اتدرب بشكل جدا قوي في الجيم في البيت، انهكت نفسي ما هيأت العضله بشكل سليم، فبالتالي العضله دخلت مود يسمى المسل فتيج، انهاك العضله. مسل فتيج يعني انه العضله نفسها تعبت لدرجه ما تبغى تستجيب. جاي لشيل البار، تخيلوا انا منسدح جاي لشيل البار حق الرياضه، العضله ما عاد استجابت، يدي طاحت، فبالتالي البار وين جاء؟ هنا جاء على الجبهه. وبعدين تعلمت الشيء الثاني. اول شيء كانت معلومه الفتيج انه لازم اهيئ العضله كويس. المعلومه الثانيه انه اول ما يجيك ضربه او كدمه لازم تتبع حاجتين، رايس و2020. عارف الموضوع ماله في التقنيه، ولكن هذه حياتنا اليوميه وهذه المعلومه بتفيدنا كلنا. 2020 هي 20 دقيقه تضع شيء بارد وتضغط، 20 دقيقه بدون هذا الشيء البارد. حتفيدكم مع اي شيء في رضوض، خلعتوا ضرس ما خلعتوا ضرس. 2020 20 دقيقه 20 دقيقه. بعدين قاعده رايس، ريست، ايس، compression، وبعدين elevation. اول حاجه تسووها مع الرضوض، اول شيء تسووه ترتاحوا ريست. بعدين ايس، جيبوا الثلج تسووا له compression، تضغطوا على المكان اللي صار فيه الكدمه، وبعدين تسووا elevation للمكان، ترفعوا هذا المكان. فبالتالي لو صار رذة لا يدكم ولا اي مكان في اليد، ترفعوا هذا المكان وتسووا الكمبريشن وتسووا الخطوات مع انكم تريحوها. وباذن الله مع استمراريه الوتيره لهذه القاعدتين من تجربتي وليس من خبرتي، من تجربتي والشيء اللي قريته ومن مختص ايضا او مختصه قاعد اتابع معاها، بكل بساطه لقيت انه الكدمه اللي المفروض تكون جدا كبيره والمفروض انه يكون هنا في شيء سيء ما يخليني اصور، الحمد لله رب العالمين خلال تقريبا اقل من يوم راحت، وزي ما انتم شايفين اللهم لك الحمد. والصوره اللي شفتوها يا كان بعد التدريب، وهذا كان كيس فاصوليا. لا اسف كيس فاصوليا، مو بازل، فاصوليا. اكمل على موضوع الارباح الضخمه اللي تسويها الشركات من خلال الاشتراكات. فشركه ابل قاعده تدرس فعليا انها تسوي خدمه تسمى ابل 1 وليس ابل بلس. ابل 1 المفروض منها تسوي حزمه اشتراكات في اشتراك واحد. فلو لاحظتوا حاليا اللي يستخدموا خدمات ابل، ادفع للابل تي في، ادفع للاي كلاود، ادفع اذا كنت في دول اخرى لبرنامج ترقيه للجوال، ابل ميوزك، ابل اركيد، وغيرها من خدمات ابل. فمجموعه ضخمه اللي شفتوها امامكم على الشاشه هذه كلها خدمات ابل، ولازم ادفع اشتراك لكل واحد فيهم. ابل 1 المفروض تقدم حزمه تعطي لكم أكثر من اشتراك في دفعة واحدة من المال شهريا، وبالتالي الموضوع إداريا أسهل للأفراد، وأيضا إن شاء الله يكون أخف على الجيب بمختلف الباقات اللي سووها. لأنه لو نلاحظ باقة الفاميلي حقة الأركيد غير باقة العائلة حقة ميوزك، وبالتالي تلاقوا في تخبط في المحتوى. يعني حتى أبل ميوزك بلس هي خدمة زي ما شفتوا في الصورة المفروض ندفع لها. الخدمات أحد الأشياء اللي قاعدة تنتقل لها الشركات وتجني منها أرباح جدا كثيرة. فجوجل أيضا تربح عالميا أرباح مو طبيعية بخدمات الجوجل بلاي، جوجل ميوزك، جوجل فيديوز، وأيضا البودكاست وغيرها من الاشتراكات. الاشتراكات هذه تجيب أرباح لهم مو طبيعية، فإدارتها أفضل. والمحتوى الناس تسويه، صناع المحتوى هم اللي يحطوا الكتب اللي تطلع في نفس الدوكيمنتس اللي هم حياخذوا أرباح جوجل، ونفس حقون المحتوى أصحاب المحتوى حيحصلوا على ربح. وكذا نرجع لنفس سالفة إيبك. وليش المطور اللي تعب وكتب وسوى هالتطبيق، أو في الحالة اللي تو ذكرتها كتب هذا الكتاب كله، جوجل تاخذ 20-30% من ربحه. ليش؟ جوجل ما كتبت، جوجل هيئة المنصة. فمو من باب أولى أنه نخفف من ربحية جوجل شوي؟ وهذا الأمر اللي إن شاء الله إيبك جيمز تغيره. جالكسي S20 فان اديشن يمكن يكون النسخة المخففة من جوال الاس 20، وبالتالي يجيب لنا كاميرا أقل قدرات شوي، وأيضا جوال أقل من ناحية جودة الصناعة. يظل جودة الصناعة جدا حسنة، ولكن يكون الأمر اقتصادي ماليا، وأيضا في بعض الإمكانيات اللي موجودة في الجوال. لم يتم تأكيد الجوال إلى الحين، وأيضا من الصور الأولية نعرف أنه شيء رائق من ناحية التصميم، يتبع نفس سياسة التصميم. وأيضا إذا جانا المملكة بعطيكم تأكيد، دائما خليكم مشتركين وأبشروا بالعلم أول بأول بإذن الله. كوالكوم عملاق صناعة المعالجات على الجوالات جاء من ينافسها، واثنين من الشركات اتحدوا لمنافستها، ونتكلم على شركة سامسونج وآرم. هذول الشركتين اللي عندهم أصلا معالجات خاصة فيهم يمكن يتحدوا، أو بلا صح هيتحدوا مع بعض علشان يطوروا معالج أقل باستهلاك الطاقة وأعلى بالإمكانيات حقته، وبالتالي يبدأوا يطيحوا كوالكوم من عرش المعالجات على الجوالات.
كوالكوم لها أقوى الجوالات وسلسلة السناب دراجون في مختلف الفئات، المتوسطة، الفئة الابتدائية، وأيضا فئة البريميوم، وشفنا معالجات 865 وال75 جاي. وأيضا نتكلم على قدرات عالية، فلازم أحد يجي ويشيل كوالكوم من القمة، وسامسونج وآرم هم اللي ناويين يسووا هذا الأمر. نرجع شهر إلى الوراء ونتذكر نفس السالفة صارت مع الكمبيوترات، وآبل اتحدت مع آرم عشان تطور معالجات أقوى تحطها في حاسباتها وتنافس انتل عملاق معالجات الحواسب. فهنا نعرف انه ما في واحد تدوم له ابدا، وايضا المنافسه تجيب لنا خصائص ممتازه وامكانيات عاليه وهم لهم الارباح. اخر شيء اختم بجوالين، بما انه ما تكلمت على جوالات قادمه جديد، واتكلم اول شيء عن براءه اختراع تم تسجيلها في نفس مركز براءه الاختراع في الصين لجوال المفروض انه يجي من شركه هواوي. نلاحظ نفس مستشعرات الكاميرات الخلفيه، يجي في منتصفها مساحه تستخدم لشاشه. هذه الشاشه يمكن تعرض معلومات اكثر من ناحيه قدره التصوير، يمكن تكون شاشه تبين لكم شكلكم وانتم تاخذوا السيلفي من الكاميرا الخلفيه، يمكن تعطي امكانيه تصوير من السيلفي بس من الكاميرا الخلفية. يعني كيف؟ يعني ما تصير عندك كاميرا أمامية تعتمد عليها اعتماد كامل، ولكن الكاميرات الأربعة الخلفية اللي قاعدة تتطور في الكاميرات يمكن هي اللي من خلالها تأخذ الصور الرائقة. هذا الشيء تم تجربته مسبقا من بعض شركات الجوالات، نذكر منها ميزو اللي طلعوا جوال وجه لأفريقيا وبعض الأماكن في آسيا، ما نجح بشكل جدا كبير، ولكن جت الفكرة معه. فيمكن هواوي مع قدراتها التصنيعية تجيب لنا هالجوال بإمكانيات خرافية. رسميا في المملكة العربية السعودية أيضا من هواوي يتاح جوالين، نتكلم على النوفا 5G والنوفا SE 5G. هذول الجوالين سويت لكم فيديو على الفيسبوك حتلاقوه، وأيضا في محتوى قادم لهم لاحقا. وآخر جوال أختم فيه نتكلم على الريزر الإصدار الثاني، للأسف معالج من الفئة المتوسطة من كوالكوم فئة 700. يظل نتكلم على جوال قابل للطي بنسخته الثانية، ويدعم ال 5G من شركة موتورولا اللي متشوق أن الريزر 2 يجي المملكة العربية السعودية بشكل رسمي. للأسف مر الريزر 1 بفترة خرافية في التخطيط، والمفروض كان يجينا السوق، ولكن في آخر كم خطوة ومع الجائحة تم سحبه من السوق، لأنه نتكلم على كان في مخاطرة لأنه السعر عالي، وأيضا مع الجائحة الوضع الاقتصادي لا يدعم أنه أسعار عالية بمنتجات جديدة تنتشر بشكل كبير. نهاية الحلقة وكل حلقة أتمنى أنه أعجبتكم هذه الحلقة، وبرضو دائما خليكم آمنين وخليكم في صحة وأمان بإذن واحد أحد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن واحد أحد، في أمان الكريم.